وبركاته. سنقوم اليوم إن شاء الله بشرح نشاط قياس فرق الجهد للصف التاسع الأساسي من وحدة الكهرباء في حياتنا. هذا النشاط هام جدا ويؤسس عليه معظم دروس تلك الوحدة، ويحتاج إلى تركيز وفهم من قبل الطالب. سنستخدم إن شاء الله في هذا الشرح برنامج محاكاة وهو السيركت ويزارد زائد برنامج الكامتازيا. الآن هذا النشاط الذي يظهر أمامنا في الصورة عبارة عن مصباحين وبطارية ومفتاح، ومطلوب تعبئة جدول أسفل الصورة السابقة، موقع الفولتميتر وقراءة الفولتميتر. هنا عدة مواضع لألف سنأخذ قياس الفولتميتر حول البطارية، حول المفتاح، حول المصباح، حول المصباح الثاني، وحول جميع المصباحين. لنبدأ على بركة الله. هي هنا لدينا اللي هي الدائرة، طبعا صممتها تقصير فترة الفيديو. هنا المفتاح، مصباح، فولتميتر وبطارية. الآن في الموقع ألف سنأخذ قياس الفولتميتر حول البطارية ونسجل الأرقام. نعكس. طبعا كما نعلم أن الفولتميتر يوصل في الضارة على التوازي، الموجب مع الموجب والسالب مع السالب، ونشغل الضارة. أعطانا 9 فولت. طبعا القوة الدافعة البطارية 9، والفولتميتر أعطانا 9 فولت. الحالة الثانية اللي هي عند النقطة د حول المفتاح، سنضع الفولتميتر حول المفتاح، الموجب مع الموجب، السالب مع السالب، ونقوم بتشغيل الضارة. لاحظ أعطانا الآن 45.16 مايكرو فولت. المايكرو 10 أس -6، يعني أقل 45 من مليون. نحن نقول تقريبا يؤول إلى الصفر. المفتاح والسلك يعتبروا عديمين المقاومة ولا يستهلكوا فرق جهد. لذلك نضع هنا، سيقول الطالب ماذا نكتب هنا؟ والله إذا كنت دقيق كتير هتكتب تقريبا 0 أو 0. فهنا حول المفتاح. لماذا؟ لأن المفتاح لا يستهلك أي من الجهد، يعني تقريبا تصل من الموجب للنقطة ألف الجهد 9، وبيطلع تقريبا 9 ناقص 9 تقريبا 0، أو تاخذ الرقم الصغير جدا جدا يؤول إلى الصفر. الآن سنقوم بوضع الفولتميتر، ولاحظ معي يا عزيزي الطالب كم القوة الدافعة للبطارية 9 فولت. سنضع الفولتميتر حول المصباح الأول. طبعا المصباحين متشابهان في القدرة، ونشوف قديش بده يقرأ معنا. حول المصباح الأول 4.5 فولت. 4.5 فولت، يعني هنا عند النقطة ج لو حول المصباح الأول 4.5 فولت، ودال حول المصباح الثاني. نضع الفولتميتر حول المصباح الثاني، ونرى القياس. أيضا أعطانا 4.5 فولت. هنا 4.5 فولت وهنا 4.5 فولت، وكأنه 9 فولت قوة دافعة للبطارية توزعت، لأنه المصباحين على التوالي، فتوزع الجهد مناصفة 4.5 فولت على المصباح الأول و4.5 فولت على المصباح الثاني. سنقوم بوضع الآن الفولتميتر على كلا المصباحين لقياس الجهد حول المصباحين كلاهما،
ونشغل الضارة. أعطانا 9 فولت، القوة الدافعة أعطت 9 فولت والمصباحين أخذوا 9 فولت. يعني هنا بيصل الجهد. كيف يقيس الفولتميتر هذه القراءة؟ هنا بيصل الجهد 9، بيستهلك كل التسعة هان وبيصل هان صفر. الفولتميتر بقيس فرق الجهد بين النقطة الأولى والنقطة الثانية. 9 ناقص صفر، 9 فولت هي القراءة هذه. طيب الآن لو رجعنا للأسئلة السابقة، أي جزء في الضارة يزود بالطاقة الكهربائية؟ طبعا الجزء اللي بيزود هو البطارية. أيهما يستهلك طاقة كهربائية في الضارة هذه؟ اللي هو المصباحين بحولوا الطاقة الكهربائية إلى ضوئية. قارن بين فرق الجهد بين طرفي البطارية وفرق الجهد بين المصباحين. بين طرفي البطارية يعني عندما وضعنا ننسخ كوبي، لو نسخنا هاي فولتميتر كمان نذكركم فيها على السريع ونشغل الضارة. 9 فولت هنا أعطانا و9 فولت، إذا القياسان نلاحظ متساويان، يعني نفس الجهد لأنه الجهد توزع. هل يختلف فرق الجهد بين طرفي المصباحين ج ودال مع فرق الجهد عند واو؟ هل يختلف؟ طبعا يختلف. هل يختلف القياس هنا عن القياس هنا؟ طبعا الجهد، فرق الجهد عند البطارية يساوي مجموع فرق الجهد عند المصباحين كما شاهدنا. يعني هنا 9 فولت وهنا 9 فولت، يعني الجيم الكلية فرق الجهد الكلي بيساوي الجهد الأول زائد الجهد الثاني في حالة التوصيل على التوالي. سيتم دراستها في توصيل المقاومات في دروس اللاحقة إن شاء الله. النقطة اللي بعديها وهي في حالة توصيل دال مصباح مختلف. يعني الآن بدنا نغير المصباح هذا، نطفي الدائرة المصباح ونلاحظ ماذا يحدث. سنغير قدرة المصباح الأول، سنضعها 3 فولت ونشاهد هل اختلفت القياس والإضاءة. شاهد الإضاءة أولا، طلع الهالة حوالين المصباح الثاني اللي قدرته أكبر، واللي لعبنا فيه غيرنا قدرته أصغر، أصبح ضعيف الإضاءة، ضعيف في الإضاءة. طب نشوف الجهد. كنا في الأول 4.5 سجلنا حواليه لما قدرته كانت عالية. طب لما نقللنا القدرة شو صار بالقراءة تبعت المصباح هذا؟ نشغل الضارة. أعطانا 1.34 1.34 فولت، يعني قلت قراءة الفولتميتر. طب ليش قلت قراءة الفولتميتر؟ لأن قدرة المصباح هنا قلت بشكل كبير. طب باقي التسعة اللي هان 9 فولت، توقع أنك تجاوب لحالك أين راحت بقيتها؟ مؤكد حتروح على المنطقة على المصباح الثاني. دعونا نتأكد ونرى صحة الكلام. احنا كان في الأول 4.5، الآن لما قللنا قدرة المصباح كم أصبحت قراءة؟ نشغل الضارة. 7.65، هنا 1.34، مجموع 2 9 فولت. لو رجعنا للسؤال موجود في الكتاب، كيف اختلفت إضاءة المصباحين المختلفين؟ طبعا اختلفت. إضاءة الأول قليلة وإضاءة المصباح ذو القدرة القليلة إضاءته قليلة وذو القدرة العالية إضاءته. وما ننسى أن الجهد هنا أيضا قليل والجهد هنا عالي، ونلاحظ الفرق واضح في الإضاءة. استخدم القراءات التي حصلت عليها لتفسير الفارق إن وجد. طبعا في فارق كما لاحظنا، وكذلك القراءات اختلفت. هنا 1.34 فولت وهنا 7.65 فولت، مجموعهم تقريبا 9 فولت توزع اللي هو جهد البطارية. الآن الخطوة الأخيرة وهي التي تحتاج إلى تركيز أكبر وهي واو. لو واو، وهنا أرجو الملاحظة والتركيز، لو نزعنا المصباحين فتحنا المنطقة هذه المنطقة واو، ننزع المصباحين، البرنامج المحاكاة ما
ما في قدرة نزع المصابيح. طب أنا إيش بدي أعمل هنا؟ شو بدي أسوي أنا؟ بدي أعمل إني أتلف المصباحين هدول، أقوم بحرق المصباحين، أوصل عليهم جهد عالي بحيث أتلفهم، وأوصل الفولتميتر وأشوف قراءته وقارنها بالأولانية. بدنا نروح على بروجكت سيميوليشن، نرفع جهد البطارية. اوكي، لاحظ المشهد، ومجرد ما رفعت الجهد كمان مرة لاحظ تم اتلاف المصباحين. طب كم اعطانا؟ لاحظ انه انا غيرت الجهد هنا، جهد جديد 21 فولت، اعطانا نفس قراءة البطارية، جهد البطارية. وهنا يحدث لبس عند الطلاب، بيجي أنا بقول لك فتحت الدائرة في المنطقة هذه إذا القراءة الفولتميتر صفر. لا، نيجي نمشي إحنا مع التيار من الموجة، مفتاح مغلق هيو، عند النقطة هذه هيلاقي التيار مسار تاني إله وهو مسار الفولتميتر، وتكتمل الدائرة. الفولتميتر في المنطقة هذه أخذ كل جهد البطارية. طب ليه؟ لأنه لا يوجد حمل موجود في الدارة غيره. وكما نعلم أن الفولتميتر يحتوي على مقاومة عالية جدا جدا، فممر تيار حتى لو كان بسيط وبيعمل الفولتميتر وبيستهلك كل الجهد، فبيدخل عنده 21 فولت وبيطلع صفر. 21 ناقص الصفر بسجل الفولتميتر 21 اللي هو فولت. وبالتالي السؤال الأخير، كيف اختلف فرق الجهد في واو عندما أزيلت المصابيح؟ فسر السبب. اختلف فرق الجهد في واو حالة نزع المصابيح أنه أصبح فرق الجهد المسجل على الفولتميتر مساوي لفرق الجهد المصدر، لأن الفولتميتر أصبح وكأنه موصل على التوالي مع الدارة الكهربائية. وهنا وهذا الحالة الخاصة، يعني أحيانا حتى بصير لبس عند طلاب بالثانوية العامة، أحيانا لما يجي يحط له فولتميتر بجانب المفتاح، وبيجي بقول له جد قياس الفولتميتر في حالة المفتاح مفتوح. فأغلب الطلاب بيعتقد انه خلاص ما دام المفتاح مفتوح اذا القراءة صفر لعدم وجود تيار. لا، احنا امشي مع الموجب، كذلك سيجد التيار مسار آخر وهو مسار الفولتميتر. الحالة اللي هان هي نفس الحالة اللي هان، التيار لقى مجال للدخول في الفولتميتر، وبالتالي أخذ كل الجهد وسجل نفس قراءة المصدر اللي هي 21 فولت. هنا ممكن استخدام أيضا الفولتميتر. هنا مصدر للجهد دي سي، طبعا دايركت كرنت، تيار مستمر. هنا باور سبلاين بدل البطارية، هنا ملتيميتر، هاي مفتاح، هاي المصباحين. سأقوم بعمل واحدة فقط، وبإمكان هاي عندنا الجهد 12 فولت. لو وصلنا طبعا الملتيميتر أنا حطيته على الجهد استخدامه كفولتميتر. لو وصلنا الكومون اللي هو الأسود مع الأسود طبعا على التوازي، والموجب مع النقطة الموجب مع المصباحين، ونرى كم سيعطينا قياس. طبعا احنا المفترض الآن تتوقع ماذا سيعطينا القياس في حالة استخدام هاي الجهد. هنا 12 فولت. نشغل الدارة ونشوف قياس 11.93، يعني تقريبا بتقربها 12 فولت. يعني ال 12 فولت هدول هم تقريبا اتوزعوا. طب ضايل 7%. 7% طبعا اكيد اخذهم اللي هو استهلكهم المفتاح، بكون هيك ال 12 فولت توزعوا على المفتاح، لكن معظم اللي هو الجهد بكون على الحمل المصابيح. دعونا نتأكد ونضع
التوصيل على المفتاح ونشغل الدارة بالضبط 6 من 100. 6 من 100. وهيك بكون اكتمل 12 فولت توزعوا. أتمنى أن يكون الدرس والنشاط واضح. شكرا لحسن استماعكم.